طبعا الموضوع مش محتاج اي مقدمات، انت اصلا لو ما سمعتش عن الشاومي بوكو فون يبقى انت مش عايش على الكوكب اصلا، ولا فاتح الفيسبوك ولا متابع السوشيال ميديا. بس على قد الناس كانت متحمسه للموبايل، للاسف التسعير خلت كل الناس يعني يصرفوا نظر عنه شويه. بس على قد ده حق في الموضوع دوت، ولا الموبايل فعلا يستاهل اكتر من كده؟ هل الناس بقى، عندنا ناس قالت لك ان استحاله شاومي تحط لك كل حاجه في الموبايل من غير ما تضحي بحاجه، يعني اكيد لازم الموبايل هيطلع فيه خازوق الناس مش واخده بالها منه. طبعا الناس تلف يمين وشمال عشان تدور على عيب في الموبايل، ما لقوش غير الماتيريال او الديزاين بتاع الموبايل، وقعد يقول لك دول مستخسرين في الخامات وجايبين بلاستيك وهيتخدش ويتكسر ويتني ويسخن، كلام غريب كده على البوليكربونات اللي الموبايل جاي بيه. طيب بذمتك كده في حد بيمشي من الموبايل من غير ما نحط له كيس او كفر علشان يحميه؟ الموبايل بيتدفن في جرام محترم ويتحط له عليه سكرين ازاز، خلاص انت كده حليت مشكله الشاشه وحليت مشكله الظهر. فحاجات زي مثلا الجوريلا جلاس 5 والجوريلا جلاس 4 انا ما بعترفش بيها. الموبايل بتحمي الموبايل من الخدوش والخرابيش البسيطه، بس مش هتحميه من الوقعه، فانت لازم تحط له سكرين. نفس النظام الموبايل الازاز او المعدن او البلاستيك بتحط له اي حاجه، بتحط لها كفر، اي حاجه بتحط لها كفر، فدي مش حاجه هتاثر على استخدامك للموبايل، على عكس المعالج والبطاريه. دي حاجه ممكن الاستغناء عنها، دي حاجه مش هتاثر على استخدامك الفعلي للموبايل. وانا الصراحه شايف ان كل دوت يعني نقط تافهه ليها حلول ويمكن الاستغناء عنها بكل سهوله. بالكلام عن الشاشه، عندك شاشه 6.2 انش تحفه، زواياها ممتازه، الوانها فاقعه. هي طبعا شاشه اي بي اس ال سي دي عاديه بدقه فول اتش دي عاديه، بس الوانها بالذات لما تفعل انكريست كونتراست بتحس ان الموبايل الوانه حلوه جدا، قريبه شويه من الاموليد، بس طبعا هي مش اموليد، هي عاديه. النوتش نوعا ما كبيره بس تقدر تخفيها. الحاجه الوحشه الوحيده في الشاشه ديت من وجهه نظري هي النوتش، كبيره قوي يعني مش صغيره، كبيره قوي يعني واخده عامله زي الايفون اكس كده. تاني حاجه نوتيفيكيشن، اي مسج او اي حاجه جات لك مش هتعرف تشوفها هنا لا يمين ولا شمال، ده حتى اللي هي نسبه البطاريه في الموبايل مش هتعرف تشوفها. عشان تشوف اي حاجه لازم تنزل من هنا، يعرض لك بقى ايه كل حاجه، المسج، واتساب، اي حاجه، حتى البطاريه ساعتها هي هتبان لك. والبزل اللي تحت واللي فوق مش كبيره ومش صغيره. خلاص كده بقى خلصنا كل الحاجات العاديه اللي ممكن تلاقيها في اي موبايل في السعر ده او السعر كمان الاقل منه. نيجي بقى الحاجات اللي مش هتلاقيها في الفئه غير الفئات الاعلى منه بكتير. اول حاجه واهم حاجه اللي ممكن اطبل لها من هنا للسنه الجايه وهي الاداء. سناب دراجون 845 اداء حرفيا بيتحط في موبايلات ب 10000 وب 12000 و 15000 زي الاس 9 والنوت 9. يوم ما شاومي عملتها وحطيتها في المي 8 الناس انبهرت، ازاي موبايل ب 8888 جنيه في سناب دراجون 845، والناس كان عاجبها جدا التسعير. قللوا كمان ونفس المعالج وقللوا سعره كمان والناس برضه لسه مش عاجبها، يعني فانت ما تعرفش ازاي. المشكله كمان الموبايل جاي بليكويد كولينج سيستم او نظام تبريد مائي. في الاداء انت معاك اعلى اداء في العالم حرفيا لحد دلوقتي، مفيش لعبه هتهنج معاك مهما فتحت عدد ابلكيشنز، الموبايل مش هيهنج معاك. كمان 6 جيجا رام، فلما تيجي تتنقل ما بين ابلكيشن والتاني هتلاقي الحركه سهله جدا، مش هتلاقي مثلا ابلكيشن لما تيجي تفتحه يعيد من اول وجديد، ولا اللعبه هتلاقيها بتعمل ريلود من اول وجديد، مفيش الكلام ده خالص. طيب ايه لازمه الليكويد كولينج سيستم كده طالما انت معاك اعلى اداء في العالم؟ بعد فتره معينه من اللعب على اعلى جرافيكس المعالج بيشتغل باعلى كفاءه ليه، وده مش الطبيعي ان هو يحصل ان لعدد ساعات معين، ده مش الطبيعي ان تفضل مشغل المعالج باعلى كفاءه ليه وعلى تردد ليه لعدد ساعات معين، فطبيعي هيسخن. فعلشان يحافظ على الموبايل وعلى عمر الموبايل فبيقلل الكفاءه ديت علشان الموبايل يبرد شويه وعلشان الموبايل يهدى شويه، فطبعا الاداء هيقل. الكولينج سيستم هنا بقى بيبرد الموبايل علشان المعالج يفضل شغال بنفس الكفاءه اللي اول ما فتحته منها بيها، فيديك اداء احسن لاكبر وقت ممكن. طبعا الحاجات دي مش هتلاقيها غير في موبايلات مخصصه للجيمنج زي الاسس روج، الشاومي بلاك شارك، الحاجات اللي اصلا معروف ان هي جايه للجيمنج ومخصصه للاستخدام التقيل، حاجات غاليه. وموجود في النوت 9 اللي هي موبايلات فعلا معديه 10000 جنيه، فان هي تحطوه في موبايل بالسعر ده حاجه وهميه. اليو اي او الواجهه المستخدم هي نفس المي اي العاديه بتاعت شاومي بس متعدل عليها ومسمينها بوكو يو اي، ودي هتلاقيها موجوده على البلاي ستور. هي الصراحه ظريفه، ممكن تنزلها خفيفه وسهله يعني. الابس محطوطه جوه كده على عكس المي اي متنطورين في كل حته. وفي اوبشن حلو انك تصنف كل اب على حسب لون، يعني مثلا لو اخترت اللون الازرق يفتح لك الفيسبوك او الماسنجر، لو اخترت احمر يفتح لك اليوتيوب. طبعا الاداء ده مش هيكمل من غير بطاريه 4000 زي ما شاومي عودتنا على الارقام الكبيره جدا دي، وجاي بدعم كوالكوم كويك تشارج 3.0. البطاريه قعدت معايا حرفيا اكتر من 9 ساعات ونص، ده رقم هايل على المعالج ده. السكرين اون تايم الوقت كان حلو جدا، لو انت تشحن شحنه كامله وتنزل بقى تلعب وتعيش وتفتح وتصور فاهم اللي انت عاوزه. زود عندك كمان معاك اداء ومعاك بطاريه يبقى ناقص لك ايه؟ الصوت بيطلع من تحت صوت عالي جدا ونقي، وكمان الصوت بيطلع من فوق من سماعات المكالمات، فبيديك تجربه الاستيريو سبيكر. هي طبعا مش زي الايفون اكس والسامسونج اس 9 والحاجات دي، بس تجربه الصوت الصراحه كانت حلوه جدا والصوت مجسم وعالي. فينجر برنت وفيس انلوك عاديين صح؟ لا، هنا الفينجر برنت يعني ماشي، بص زي ما انتم شايفين كده السرعه بتاعتها، بس الفيس انلوك هنا مش زي كل الموبايلات اللي هي بتستخدم الكاميرا الاماميه بانها تفتح وتعتمد على اضاءه الشاشه انها تفتح. هنا لا، هنا في عدسه انفراريد وانفراريد اليميونيتور اللي هو علشان يساعد ان الموبايل يفتح في الضلمه كحل. انت لو واقف في ضلمه كحل، دي وظيفه الانفراريد اليميونيتور ان هو يساعد ان الموبايل الفيس انلوك يفتح في الضلمه الكحل.
اللي هو ساعات انا اصلا بحس ان انا ناسي ان انا اقفل الموبايل من سرعته، بدوس على اللوك بيفتح في ثانيه يعني فاهم، ما بياخدش وقت من ثانيه، بيفتح على طول على الهوم. كاميرات خد عندك سيلفي 20 ميجا بكسل فتحه عدسه 2.0، الكاميرا الخلفيه مزدوجه 12 ميجا بكسل و5 ميجا بكسل فتحه عدسه اللي هي ال 12 1.9، وحجم بكسل 1.4 مايكرون، والكاميرا الثانيه 5 ميجا بكسل مخصصه للعزل وهتساعد انها تطلع لك صور بورتريه. العدستين واحده من سوني وواحده من سامسونج قريبين جدا من الموجودين في الشاومي نوت 5، بس اللي عجبني هنا اللي فيه لما تفعل وضع المانيوال مود، لو الناس اللي معاها كاميرا هتعرف الموضوع دوت، اللي هو الفوكس بيكينج، بيبقى خطوط كده بتعرف منها، او في زي حاجات حمراء كده بتعرف منها الفوكس انت عامل فوكس على ايه. بيساعد جدا في الماكرو شوت، او انت لما تيجي تقرب او تعمل فوكس على حاجات صغيره هتعرف تظبطها جدا. طبعا صور الكاميرا الصبح هايله مفيش اي نقاش عليها، يعني مؤخرا شاومي بقت كاميراتها بتعمل كاميرات تحفه. السناب دراجون 845 معالجه الصور فيه هايله، الاتش دي ار، الديتيلز، يعني مثلا صوره زي دي الزرعه فعلا طالعه تحفه. الشجر هنا لما تيجي بص مثلا على اللي هو فرع الشجره ومقطوع، تفاصيل هايله. الصبح بالليل مش نفس الوضع، بالليل يعني لو في اضاءه حلوه زي الصور دي، في اضاءه حلوه تمام والتفاصيل باينه وفي شاربنس وكل حاجه باينه، بس لما تكون الاضاءه ضعيفه جدا الصور بتبقى واشد وممسوحه بطريقه رهيبه. يعني بص الفرق بين الصوره دي من غير فلاش بفلاش من غير فلاش. عامه اداء الكاميرا بالليل مش عاجبني خالص. البورتريت نفس النظام، الصبح حلو وبالليل وحش، بس في حاجه غريبه كانك مفعل وضع البورتري وعامل معاه بيوتي برضو، يعني انت الوش بيطلع ممسوح جدا. مش عارف في ناس ممكن تحبها، بس انا حاسسها منعم الوش زياده عن اللزوم في كل الصور. لو لاحظتوا كده بص الصوره دي مثلا الوش طالع ناعم زياده عن اللزوم، ده سواء كان صبح او بالليل، بس بيعرف يقص الشخص عن الخلفيه وبيطلع صوره يعني العزل فيها ممتاز. ال 20 ميجا بكسل سيلفي دي الصبح بس، يعني التفاصيل اللي انت هتشوفها دي مش هتشوفها غير الصبح، عمرك ما تشوفها بالليل. بالليل الكاميرا مش عجباني السيلفي خالص. العدسه عريضه وبتعرف تجيب ناس كتير في الصوره، بس التفاصيل مش باينه نهائي. البورتريت هنا على عكس الكاميرا الخلفيه مش بيطلع الوش ممسوح زي الكاميرا الخلفيه، بيطلع فيها تفاصيل كتير. البوك فون بيصور 4K بس مفيش طبعا تثبيت في ال 4K، في تثبيت على ال 1080 بس، والسلو موشن بيصور 1080 لحد 240 فريم في الثانيه. وصراحه ده الموبايل في السلو موشن عجبني جدا. عندك كل حاجه في الموبايل ده حرفيا، مايك للكانسليشن، يو اس بي تايب سي، بلوتوث 5.0، هيدفون جاك، بيدعم الاو تي جي، اف ام راديو، امكانيات انك تحط خطين او خط وكارت ميموري، كل حاجه موجوده حاطينها في الموبايل ده. طيب في وجهه نظري الشخصيه انا مش شايف ان الموبايل ناقصه حاجه. هتقول لي البلاستيك او الخامات او الماتيريال بتاعت الموبايل، هقول لك يعني مثلا تفضل ان انا احط لك موبايل ازاز واشيل لك البطاريه، احط لك بطاريه 2500؟ طيب مثلا تفضل ان انا احط لك موبايل معدن يتحمل واحط لك معالج ميديا تك؟ لا، المعالج والبطاريه والحاجات ديت حاجات لا غنى عنها، حاجات اساسيه في الموبايل مش هتعرف تعوضها. اما الخامات انت هتحط له كفر، هتحط له سكين، هتحط له جراب محترم، هينزل له جرابات اكيد، ممكن تجيب من بره، الموضوع سهل ينفع تعوضه. اما البطاريه والمعالج والكاميرات ما ينفعش تعوضها، ما ينفعش تاخد موبايل علشان شكله بس او عشان الماتيريال بتاعته بس، في اولويات. ممكن تكون الشكل والخامات اولويات عند حد، بس انا في وجهه نظري وفي وجهه نظر الناس العمليه دي مش حاجه مهمه جدا او حاجه مش تعيب الموبايل. اما ماتيريال ايه وخاماتي ما بلاش دلع بقى، احطه في كفر يعني. نيجي بقى للحاجه اللي ضايقت الناس وهي التسعير. انا مش هعرف افيدكم قوي في موضوع التسعير دوت، بس انا اعرف حد هيعرف يفيدكم جدا في موضوع التسعير ده، وليه الموبايل نزل باغلى من سعره العالمي، وليه الموبايل نزل بالسرعه دي، وليه حاجه زي الاي 1 نزلت باقل من سعره العالمي والبوكو فون نزل باغلى من سعره العالمي، وليه الصافي زود الرقم ده، وليه الناس يعني الهجوم اللي حصل. كل الاسئله اللي كانت عماله تتسال على السوشيال ميديا وعلى جروبات المستخدمين دي هو مجاوب عنها في فيديو هتلاقوه ظاهر لكم دلوقتي او هتلاقوه في الديسكربشن من تحت. فانصحكم جدا تتفرجوا على الفيديو ده، هو الراجل ملخص ومجاوب على كل الاسئله اللي الناس عماله عليها هوجه بشكل بسيط جدا وبشكل مفصل جدا، وانصحكم تتابعوه. بس قبل ما اخلص وفي الفيديو احب اشكر كل الناس على دعمكم الحلو الفتره اللي فاتت، وعلى الكومنتات، وعلى كل الكلام الحلو اللي اتقال. مش عارف اقول لكم ايه، احنا وصلنا ل 10000 سبسكرايبر، وان شاء الله الفتره الجايه هيبقى في انتظام اكتر وهيبقى في تطوير اكتر في كل حاجه تقريبا، وهيبقى في عدد فيديوهات اكتر من المره الجايه. وشكرا ليكم وشكرا على 10000 سبسكرايبر، وبس كده، سلام.